السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل نعمة أنعم علينا بها، وعلى كل بلية صرفها، وعلى كل أمر يسره، وعلى كل قضاء قدره، وعلى كل مخلوق كفاه. الحمد لله على تواتر الإنعام ونعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة فكشف الله به الغمة. فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وزوجاته أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، مرحبا بكم على شاشة الرحمة في قناة الرحمة مع هذا البرنامج الذي هو بعنوان حاملة الأمانة. وكنت أتكلم في آخر لقاء كيف تكسبين زوجك، وبعض أخواتنا قالت: تكلمت عن كيف تكسبين حماتك وكيف تكسبين زوجك، وتكلمت مع المتزوجة، أما غير المتزوجة فقد أهملت في الكلام، فلماذا لا تتكلم أيضا عن غير المتزوجة؟ وما الذي ينبغي عليها أن تفكر فيه، وكيف تفكر في اختيار الزوج الصالح، وكيف تعرفه، إلى غير ذلك من هذه الأشياء. ولا شك أن هذا الموضوع مهم. وحينما تكلمت على كيف تكسبين حماتك فهذه للمتزوجة ولغير المتزوجة، لكي تؤهل نفسها وتعرف كيف تتصرف. والإنسان الذي يستعد للشيء قبل أن يدخل فيه بخلاف الإنسان الذي يقع في المشكلة ثم يبحث عن حلها. وكذلك المرأة حينما تعرف كيف تكسب زوجها قبل أن تتزوج بخلاف المرأة التي هي متزوجة الآن ومعها زوجها. فأردت بالفعل أن أتكلم على هذا الموضوع. أحيانا تعجب المرأة بشاب أو العكس، أو الشاب يعجب بفتاة ويبني الحياة الزوجية على هذا الإعجاب، والفتاة تبني الحياة الزوجية على هذا الإعجاب، ويلتئم وتقول: أنا مش عارف، نسمع مثل هذه الكلمات: أحببته من أول نظرة، إلى غير هذا من الكلمات التي تعرفونها، ويبنون بيتا ويتزوجون بالفعل، ثم سرعان ما يظهر فشل هذا الزواج، حتى أصبح زواج الآن منتشرا على الإنترنت. هذه تتكلم على الإنترنت وهذا يتكلم على الإنترنت، هذا يذكر أوصافه وهذه تذكر أوصافها، وبعد ذلك تذكر أوصافها، وبعد ذلك يتزوجون. وكل هذا الزواج فاشل، كل هذا الزواج فاشل. لذلك أردت أن أقول لبعض أخواتنا، أقول لأخواتنا بل ولإخواننا، وإن كنت سأركز مع الأخوات، كيف أختار الرجل الصالح، وكيف يختار الرجل المرأة الصالحة. كيف تعرفي أن هذا الذي تقدم إليك صالحا؟ كيف تعرفي أن هذا الزوج سيسعدك، أن هذا الزوج سيأخذ بيدك إلى رضا الله سبحانه وتعالى؟ وكيف يعرف الرجل أن هذه الفتاة التي ذهب لخطبتها التي رآها، كيف يعرف أن هذه المرأة ستكون صالحة؟ بعض الناس الآن يقولون إن الزواج عبارة عن بطيخة مقفولة، لا نعرف هل هي بيضاء أم هي حمراء، هل ستكون صالحة أم ستكون فاسدة، وهذا غلط. كل هذا الكلام غلط. لما؟ لأن الله سبحانه وتعالى بنى كونه على أسباب ونتائج، فلو أننا أخذنا معطيات سليمة فإننا سنخرج بنتائج سليمة. يعني يأتي الإنسان الآن، هل يفكر إذا جاء، هل يفكر هل الطعام سيشبعه أم لا؟ جعل الله سبحانه وتعالى الطعام للشبع، جعل الله سبحانه وتعالى الماء للري، جعل الله سبحانه وتعالى أسبابا ونتائج. فإذا أخذت أختاه بالأسباب إلى الزوج الصالح أتاك الزوج الصالح الذي تسعدين به، وكذلك هي. لكن أقول وبملء فمي إن أغلب الزيجات الفاشلة الآن بسبب عدم الاختيار الموفق، بسبب عدم الاختيار الموفق، كما أن الزواج الناجح الآن بسبب الاختيار الموفق. هذا عامل رئيسي في نجاح الزواج أو في فشل الزواج، ألا وهي مسألة الاختيار، ألا وهي مسألة الاختيار.
أختاه ربما يكون الإنسان صالحا ولا يصلح لك، وربما تكون البنت صالحة ولا تصلح لشاب معين. المسألة فقط ليس أنني أقبل هذه الشخصية، أنني أنظر إلى جمالها قبلتها، أنني أقبل تعليمها. المسألة في الزواج ليست مسألة جسدية أو شهوانية فقط، إنما هناك مسألة ثقافية، فكرية، عاطفية، اجتماعية، اقتصادية، علمية، إلى غير ذلك. لذلك أختاه ربما تنظرين إلى باب معين وتبحثين عن إغلاق هذا الباب وتقولين لقد وجدت فارس أحلامي، لقد وجدت الصورة التي كنت أتخيلها وكنت أتصورها هي في هذا الشخص، وهذا الشخص لا يسد إلا بابا واحدا ويترك سائر الأبواب، فإن هذا الزواج إلى الفشل سيبوء بالفشل. وكذلك الرجل، يعني حينما يختار الإنسان امرأة على الجمال فقط ويقول ولا حرج أن تختار امرأة جميلة، ويقول الجمال الجمال، ثم بعد ذلك يجد ليس هناك تجانس أو توافق في الفكر، يتكلم مع المرأة، المرأة تكون معذرة في العبارة بليدة الفهم، لا تفهم، وهذا يؤدي إلى فشل زوجي حتى لو قامت المرأة بما قامت. حينما لا يكون هناك توافق في الفكر ولا في الثقافة ولا في هذه الأشياء، ليس هناك تفاهم، فإن هذا الزواج سيبوء بالفشل. لذلك أردت أن أتكلم، إذا دخل الإنسان الخاطب إلى بيتي، إذا رأيت شابا كيف أعرف أن هذا الشاب يليق بي أو لا يليق، سيسعدني أو لا؟ هذه مسألة مهمة جدا. والشاب كذلك، ما يقال للفتاة سيقال للشاب، لأن أغلب الزيجات الآن تبنى على الرومانسية، تبنى على الحب، تبنى على العاطفة فقط. أنا لا أهمل الجانب العاطفي، أنا لا أهمل الجانب العاطفي، إلا أنني أود أن أقول إن العاطفة الحق، وإن الحب يتأتى بعد التملك لا قبل التملك، يتأتى بعد التملك لا قبل التملك. يعني الآن معذرة وسامحوني في الكلمات التي سأذكرها في هذا اللقاء، امرأة تريد لابنتها الزواج، فتقول في فرح في المكان الفلاني البسي وتزيني، وممكن البنت تخرج في هذا الفرح متزينة متجملة، تلبس ثيابها تكشف عن بعض عورتها إلى غير ذلك، والشباب ينظرون للفتيات والفتيات ينظرون للشباب، ويأتي الشاب يتعرف على الفتاة ويتقدم للفتاة. لما؟ لأنه رآها في فرح من الأفراح، لأنه رآها في فرح من الأفراح. ما هذا؟ هل أنت جلست مع هذه الفتاة علمت فكرها؟ هل علمت ثقافتها؟ علمت الأمور الاجتماعية؟ علمت ماذا علمت عنها؟ وماذا علمت هي عنه؟ تقول لا أنا أحببت من أول نظرة. هذا أول طريق الفشل. حينما تقولين هذا أول طريق الفشل. أختاه فكري بالتفكير السليم. المسألة ليست بالاندفاع العاطفي فقط، بالاندفاع الروحي فقط. نحن لا نهمل العاطفة ولا نهمل الروح ولا نهمل قضية الحب، إلا أننا نقول لا يتأتى بمثل هذه الصورة. ينبغي أن تعلمي بأن الزواج عبارة عن شركة في الحياة، ستعيشين مع هذا الرجل لا للعاطفة فحسب. واعلمي أيضا في بداية كلامي، لن تجد الزوج الصالح في الطرقات وفي الشوارع. يعني البنت تخرج متبرجة وأمها تمنعها من النقاب لكي تخرج متبرجة لينظر إليها الشباب، لعل شابا من الشباب تعجبه هذه الفتاة فيذهب لزواجها أو لخطبتها. هذا غلط سواء من الأمة أو من هذه الفتاة. معنى ذلك أنها تريد أن تأتي بالزوج من الشارع، تريد أن تأتي من الزوج من الطرقات، الذي ينظر إلى النساء، الذي ينظر إلى المتبرجات، يتعرف عليها من خلال ذلك. لا يا أختاه، الزوج الصالح ليس في الطرقات ولا في الشوارع ولا في الأفراح ولا مثل هذه الأمور نهائيا. إنما كيف أصل إلى الزوج الصالح وكيف أعرف الزوج الصالح؟ وهو أيضا كيف يعرف المرأة الصالحة؟ فكم من امرأة تزوجت وخدعت، وكم من رجل تزوج وخدع، لأنها لم تبني زواجها على أسس صحيحة، وهو لم يبني زواجه على أسس صحيحة. ابتداء أقول ينبغي عليك أن تسجلي هذه النقاط. إن كنت غير متزوجة سجليها،
ولا متزوجة سجليها لكي تتعلمي وتخبري وتفكري في هذا الكلام الذي سأذكره لك، لأن هذه ستكون حياتك. كيف تفكرين في حياتك؟ يعني البنت تجلس الآن بأحلام وردية، بخيال، تنام تحلم بصورة معينة وبالصورة الأفضل وبصورة مثالية لزوجها، تبحث عن فارس أحلامها. ليس هناك بنت بلغت إلا وتفكر في ذلك، بل البنات من قبل أن يبلغن وهن يفكرن في ذلك.